تعمى وما عاد تشوف، وبنادم ملهوف. يا دنيا يا زينة حنن القلب عليك، كان تعمل معروف يزي ما قسينا، غير نشوفوا الايام الزينة. خبينا الدمعة في تاكسينا، كلنا غدوة عيد وتفرح الميمة، وغدوة مستقبلنا مش بعيد، وما تتبدل والفقر مش جريمة. حكمتوا علينا من بعيد، رميتونا على الحديد والدمع في عينينا، يا هو يا مليانين في الظلمة فينا. يا باب الرجل مشينا، ولد المرا غالب ومغلوب، مش دمعة في جيوب ككرهنا تحبينا، يا ما غابت فينا قلوب وذوبنا قلوب، والحاضر ماضينا، والمستقبل ما يخبي عيوب، غير يا بنادم توب وما يتلام علينا، ربي وحده هو الحاكم فيك وفينا. والقلوب كي تعمى ما عاد تشوف، خبينا دمعة في تبسيمة، كيفك سات علينا الظروف. عندك حاجة تحب تقولها لي؟ أمي ما عندها ما تقولك. تحب تعرف حاجة برا شوف مع أمك. نحب نعرف كيفاش جات لبالو. سارة قتلو. توا عادة غدوة ترجع تحكي على روحك، ونحبك كالعادة تدور لنا وجه ال collège. يظهر لي هو إنيس ما عادش متفاهمين. مش خليتكم لاباس مع بعضكم؟ اسأل أمي تتقولك. اش بيني وبينك أنا صغير؟ رجحولي كل واحد يشد ثنيته، لا تحاسبني لا نحاسبك. ولدك صحح الأوراق وقبض 20 مليون وتوا جاية تقول لي هات الولايد، شبيها لعبة هي؟ راني يصفر ليلي أنضف وش الطفلة عرفتها. برد سمك كيف انت فوق شريف تحب تضرب اضرب. الحب اللي مسخت به دارنا وروحي طحت من عين اختي اللي ولات تشوفني كالشيطان السماح منه. يا خامس ليه؟ والله لا يا ليه؟ والله لا يعاود. وين الغشير؟ وين الغاز؟ كيفاش خديته؟ خديته أنا اللي ما تصلحش اللي كانت تخدم في دبي وجيت نحب على ولدي. ولدك تخطف وانتوما اللي خطفتوه. دي هذه طلعت اشرف وظف منك، عقلها صغير جبته هي ماهيش تعرف. بلا فمك. جايب سكينة؟ ما تخافش، شرف بابا مش باش يضحكك، هذا كان بابا. المفروض يجاوبني انا ولد شريف ولا ولد منصور، جاوبني انا ولد حرام. انت ولد حلال وابراهيم ولد حلال وبدر ولد حلال، كلكم اولادي ولاد حلال، وكركت عليكم حتى لين كبرتوا. لغة مراة معرسه صحبه راجل جبت منه صغير ما ينجم يكون كان ولد حرام. اش معناها مراة معرسه؟ كاتبه صديقه قايمة بدار وحدها تتكب وتتقاعد، ما عندهاش وقت باش تقول راجل راني محتاجه وتعبه وهم ما على بالهوش. يعني ما طلقتش والدي. حبيت نطلقه ولا حبيبي ويقول لي ما عندك انت. نهار جاب بالعو قنوط قلت له فيق راهو الكلام تحب تلحج لحمي. اتك على جنب الاخر والقد. هذا كله ما يهمنيش، انا حاجة واحدة نحب نعرفها، انا ولد حرام ولا إيه؟ علاش تحب تعرف؟ فاش قام؟ الحكاية قديمة علاه؟ يجاوب جد بابا. انسى ماني قمت بيكم ماني ربيتكم في عوض تعذرني جبت عليا سكينة. باهي كي تقتلني هنا نرتاح وانت تعدي عمرك في الحبوسات. شرف بابا. اش معناها شرف؟ لا خير في الراجل يجي يشرف من تلا مرته. الراجل لازم هو اللي يجري على صغاره وداره، وش بيه هو ما دافعش على شرفه ويستنى فيك انت حتدافع عليها؟ معناتها انت شريفه وعفيفه ومقتنعه باللي عملته normal. يا اخي ربي انت مش تحاسبني. شنو كنت تغني باش ترتاح انت؟ باهي الوين ماشيين بها الزوز، طلعت غير روحي وحدي. يا غير روحك. هكا معناها بعد 20 سنة بدر باش يجي يتغني بسكينة بالضبط كيما ابوه عمل مع مامته. هبلتوا يا اخي في زوزه. بارم عطانا rendez-vous انا والبنات في القهوة ما جاش. وعطاه rendez-vous لخواتو ما مشالهمش. في بالك بحاجة؟ حتى كي طلبته على التليفون ما يجاوبش. فما حاجة؟ حبنا نتقابلوا انا وياه وحدنا من غير ما يحضر حد. شي حب؟ ما نعرفش كيفاش عمل، اما سمع بحكاية شريف يا اخي هد عليا بسكينة. واه مالا تحبوا يهد عليا باكو نوار؟ حب يعرف سي شريف بوه ولا يا اخي بعد الصياح والعياط هز روحه ومشى. انا نعرف كيفاش سمع. ما يهمنيش كيفاش سمع، يعني يهمنيش باش يصير وقت يسمع ولادي الاخرين بالاخص بدر. باهي توا ما فما كان هو في باله. يظهر لي. تتصور باش يعاود لخواتو؟ علمي علمك. اسمعني عايشة اختي، اش قولك تمشي حتى صاحبتك ايامات من غير ما تقول لهم شكون، وخليني انا نفهم جو شنو. اش معناها؟ نهرب من ولادي؟ تهرب لمصلحتك ومصلحتهم. الهروب ما منوش فايدة. انت كيفاش تعرف نسمع؟ سارة هي اللي قتلو. تحكي بجدك؟ 20 سنة وندفن في الحكاية باش تجي سارة من بعد تفضحنا. الله غالب، كنت تسمع فينا وقت كنا نتعاركوا انا وبوها. Can we just get past the whole employer-employee thing? Cheers. ابراهيم ابراهيم. هالباب تحل انت، تحل ما بلدي. برسمك شكون اقرب للباب؟ عسلامة. السلام. بارم هوني. شكون سيادتك؟ أنا اللي استبنيت بدر. شنو تحب؟ نحب على بدر. بدر يا بدر. اش فهم؟ الراجل يحب عليك. مانيش فدلك معك، قلت كنحب على بدر. ترى فيه فدلك معاه؟ أنا هو بدر. واسمي مرشوم. أنا من حقني جيت هون، حقني مشيت للمركز direct. إيه واش بيك ما مشيتش؟ شوف خويا، تحبش نلقاو حل بلادي أحسن خير؟ حل نتاع شني؟ حل في الطفل اللي خطفته. ما خطفتوش رجعته له. طفل ولدي ومقيد باسمي. تو اللي تعمل فيه الكل زيت، الغشير مع امه في دبي. قلت لك الطفل ولدي ومقيد باسمي وما عندوش passeport وما عندوش حق يسافر. وانا قلت لك سافر وتحب تمشي تشكي بر. صحيح انا نجم نباسي وانت زاد بايرم خويا نجم يباسي ومرتك زادت نجم تباسي. تحب تحل باب بلي على الناس الكل انده وتو برا. اخي خوك وين؟ يا ولدي قمروني، اسمي بدر مش خوك وين. ليه؟ خاطر من نهار اللي عطانا rendez-vous فوق السطح ما تمش ريحته. هو فماش ريحته، نحن نقعدوا نقاسيو في مشاكل. انت كركوش قبل biberon تعطيهولو بالسيف. كيف عملتوا باش رجعتوه؟ شم ريحة أمه جا وحده في تاكسي. ريحة أمه؟ أنا منهم القديمة ولا جديدة؟ دي أنا كريتك ما عقلتكش. صعب رسومك راح نزرق برا معاهم. علاه؟ ما عجبوش؟ ما هضمتهمش. الباقي اللي بدلته مش خايب. ما بدلت شيء. شوية l'extension وشوية فور و lentilles كاو. كاو؟ شوية صدري وكاو. أمورك. ما قلتليش كيفاش عملتو باش رجعتو؟ خالك امك مشات كلمتهم بالسياسة ما حبوش. حكيت البدر مشى لهم جابوا جاب. كيف عمل؟ هما قالوا لها ليه وبدر قالوا له ايه؟ بدر حكى المفيدة قال لهم مصلحة الطفل اللي يرجع لهم. وانت جدت عليك الحكاية؟ ليه؟ في بالي بالحكاية. قالك هد عليهم كيلو وهش، هز الطفل وقطع. هو الراجل فما عباد ما تفهم كان هكاك. خوهم مش يسكتوا؟ ما نتصورش. في بالك انت اللي لعبوا لك لعبة الحلاب؟ قالك جابوا محامي يتكلم في بلاصتي. قال لي انت موافقة باش تعطي ولدك ولي ما نجمش تحضر على خاطرك مسافرة. يا بربي كيفاش تجي الحكاية هذه؟ كيفاه عملها من غير ما صحح له لا ورقة لا شيء؟ يا وانا وين نعرف؟ مادام عملوها مادام انت تعمل. أنا نعرف العيوب السبعة فيك. أنا ما عمري ما كنت متصورك توصل تعطي ولد. اللي عملته أنت أسقط من اللي عملته أنا. لوحته ومشيت راك. على القليل أنا خممت فيه، حبيته يتربى مع أبوه normal وما حبيتوش يعرف لي ولد حرام. ولد حرام. يا أخي أنا طلعت أنا يا حسن. طب زعما أنا ولد الشريف ولا ولد مصطفى؟ أنا تعبت باش نرقد. يرقد. أنت ما زلت باطي؟ يا أخي تحبني نمشي؟ على ناوي تبات؟ طب بعد اللي صار الكل تحبني نرجع لدارنا؟ جاب ربي كل شيء على عيني. وبيت تستحش به؟ ما بها شيء. أما علاش تحبني أنا في شارع ولدي وأمه في شارع؟ خاطر أم ولدك ماهيش على ذمتك. الليلة بالذات ما عنديش باش نبات وحدي. يا أخي بعد اللي عشناه مع بعضنا فما مشكلة كان بات هوني. اللي عشناه مع بعضنا مات. باه حتى كان اللي عشناه مع بعضنا مات. ماناش صحاب، فماش عشرة. عليه الصحاب اللي بيناتهم عشرة يبيتوا مع بعضهم في بيت اوتيل. عندك الحق، الصحاب لا، أما الكليونات قد ايه؟ غالي عليك. هذوما 10 ملايين ناقصين شوي، وهذوما 10 كاملين. 20 مليون باهين ولا لازم نزيد. وما تخافش راه مانيش باش نمسك، هذوك باش نبيت بحذا ولدي.